رحلة إلى عالم الإبداع والخيال مع عروض متميزة لفقاعات المياه قدمتها فرقة يوبي من ليتوانيا إلى جمهور أوبرا الجزائر. لوحة فنية تصاحبها مؤثرات صوتية وخاصة بإضاءة جذابة ووسائط متعددة وعروض الليزر أثارت إعجاب الجمهور من مختلف الأعمار. العرض كان ممتع جدا، ويعني سافرنا من خلال هذا العرض، يعني سهرة ممتعة جدا. كانت رحلة بدون تأشيرة، فيها الجمال، فيها الإبداع، فيها الدهشة لا يستطيع أن يعبر عنها إلا سحر الماء وسحر البراءة البشرية. رحت أنا وبابا وماما السبيكتاكل، عجبني بزاف الحال. عجبني الألوان، الموسيقى والفقاعات كي تطلع، عجبني كلش. عروض النواحي الفنية والعلمية لفقاعات المياه من مختلف الزوايا هو ما سعت إلى تقديمه الفرقة المكونة من 8 ممثلين في أول عرض لها في شمال إفريقيا والوطن العربي. هذه أول زيارة لنا إلى الجزائر، الأمر مدهش حقا، وقدمنا أحسن عرض لنا، وهو ثالث عرض بعد تقديم مشاهد مماثلة في الولايات المتحدة والصين، والآن نقدمها في الجزائر. لمسة حب وسلام وسط الحروب والمآسي هي الرسالة التي أرادت الهيئة المنظمة للعرض تقديمها للزوار. لأن الوطن العربي الآن يشعر بخيبة، يشعر بانتكاسة كبيرة، يعني احنا بحاجة إلى هذه الإلماعات المتفائلة لنقول فيها أن الخيال يسافر. يعني إذا كان نعيش بدون فقاعة، يعني معنى ذلك في شيء منقوص بداخلنا، ممكن ناكل، ممكن يعني الآن في عولمة للعالم الافتراضي. وشهدت أوبرا الجزائر التي تتسع لأزيد من 1000 مقعد إقبالا كبيرا للجمهور الجزائري. القاعة تتسع إلى 1400 مقعد، وشفنا بلي الإقبال يعني إقبال كان تجو كبير يعني، وكل التذاكر نقولوا يعني تاع كل أيام مشات يعني تباعت يعني في هذا الآخر، وهذا يدل بلي الجمهور أولا ما تعطش، الجمهور حاب يعني يشوف أمور جديدة. على امتداد أسبوع كامل سيكون إذن الجمهور الجزائري على موعد مع عروض حولت الفقاعات إلى صور وعوالم من السحر، المتعة والإبداع. محمد جرادة، الحرة، الجزائر.